لك انت مجنونة، ما فيكي عقل، لك مجنونة. شو جابك هلا؟ شو جابك هلا؟ شو عندك وحدة بالبيت؟ لك بلا حكي بلا طعمة، هي مرتي رجعت على البيت ونايمة فوق. لك أنا بحبك، ليش عم تعمل فيني هيك؟ ليش ما عم ترد علي؟ لك ببوس إيدك هلا، روحي مو وقته هالحكي، لا تخربي لي بيتي كمان مرة. خلاص بكرة بنحكي، بكرة بنتناقش يا أختي، امشي هلا. هلا بتقلي بكرة بنحكي وبعدين بتبطل ترد علي. بعرضي لرد عليكي، وحياة أختي لرد عليكي، بس روحي هلا كرمال الله اللي فيني مكفيني، أنا مالي ناقصك. رح روح، بس بكرة إذا ما رديت علي رح تندم، سمعت؟ رح تندم. خلص برد برد والله العظيم لرد. روح نام جنب مرتك. بسم الله الرحمن الرحيم. حبيبتي شو فيقك؟ شوفي واولاد بالبناية عم يتغلظوا ويدقوا على الابواب ويهربوا. طلعت شوف شو القصة، قطع عمرهم نططوني بأربعتي بنصاص الليالي. Bonjour. Bonjour. ليش عذبتي حالك وحضرتي الفطور؟ كنت أنا حضرته. لا بسيطة، بس وين حاطط ظروفة الشاي؟ ما عم لاقيهم. ليكن بالخزانة وراكي، جيبهم. ساوي الشاي أنت قلت؟ ايه ايه حاضر حاضر. حقك علي، انت جيتي على البيت على غفلة، لو عرفان انك بدك تجي كنت جبت شركة تنظيف تنظف البيت كله فوقاني تحتاني. معلش بسيطة. على كل حال المرة اللي قلت لك عنها هلا بعد شوي بتجي، مرة كتير كويسة، إذا بدك منها أي شيء اطلبيه فورا. والسائق مثل ما قلت لك إن شاء الله هلا بعد شوي كمان بيجي، بعته يستلم سيارة من الوكالة. رجال كبير بالعمر مقدر وأخلاقه مثل الذهب، أي شيء بدك إياه اطلبيه منه. هلا بعته على الوكالة يستلم السيارة وبيرجع بيكون بال parking عم يستنى تعليماتك. رح اكتب لك اسمه ورقمه على ورقة والزقها على باب البراد. ايه بدي لوح مثل اللي عند بيت أهلي مشان اكتب عليه لأنه عم بنسى. ايه تكرم عينك، هلا بس يجي أبو فؤاد اطلبي منه اللي بدك إياه. الحمد لله على سلامتك. ما بتتخيلي البيت قديش كان بشع بلاكي. أنا بدونك حياتي جامدة مثل كيس الفول اللي مفرز بالبراد. بس هلأ فك الجليد، مع إنه نومة الكنباية برا بتبرد.